السلام عليكم اخوت. نكملوا لهايا بقينا في الباج 53. دابا غادي ندوزو ليتود tâche 2 étude du comportement des ressorts frein 6. قالك référer le document ressources 14, 15 et 17. Calculer l'effort presseur FP en newton à appliquer par le ressort frein 6 sur le disque frein mobile 3 pour assurer le couple de freinage CF qui va arrêter à l'arbre 19. Donc خصنا نشوفو بعدا نديرو un petit rappel normalement كيفاش كيخدم هذا لو سيستيم. دونك عندنا كنا ديجا شفنا هنايا لاناليز ديال هذا لو سيستيم هذا، وعندنا في الدوكيمون ريسورس كاين هذا لو ديسان دونسومبل ديال لو سيستيم كامل. فين هو لو فران هو هذا. دونك قالوا لنا في ليطا فريني فاش يكون هذا الكترو ايمون ما خدامش، كيكون هذا مدفوع كونتر هذا، يعني هذا البلاطو 3 مدفوع كونتر هذا البلاطو 5. دونك و5 لاصق مع لاربر موتور ما كيخليهش يدور. دونك غادي نقربوا مزيان باش نشوفوا هذا الشيء. الا كان هذا ماشي اكسيتي، لو روسور 6 اللي كنيتيديو دابا كيدفع لنا هذا البلاطو موبيل 3 كيدفعوا كونتر هذا ال4 و5 كيدفعوا كونتر ال4 و5 وال4 و5 ils sont en liaison complète مع لاربر 19. دونك ما كيخليوش لاربر 19 انه يدور. دونك هذه الحاله راه فريني. دونك لاربر موتور 19 اي فريني. دابا نشوفوا فوقاش ما كيبقاش فريني، فوقاش كيولي ما كيبقاش فريني وكيولي امبريي فاش كان اكسيتي ولا بوبين هاد لا بوبين 14. دونك فاش كندوزو الضو في لا بوبين 14 اشنو تيوقع؟ هذاك لو بلاطو موبيل 3 كيتجر وكيكومبريمي لو روسور، كيبزط لو روسور. دونك كيكون بحال هكذا. اون فوا كندوزو الضو كيتجر داك لو بلاطو موبيل 3 وكيبريسي لو روسور، كيزير لو روسور. داكوغ. دونك كيبعد دونك دون سو كا كيبعد على داك ال4 و5، كيبقاو داك ال4 و5 ليبر، يعني ما كيكونش بارك عليهم داك 3. و بويسكو 3 ال4 و5 ils sont libres دابا و كي طون ليزون كومبليت مع 19. دونك l'arbre 19 في هذه الحاله il est libre. دونك l'arbre 19 peut tourner librement. ولكن دونك هذا هو لو برينسيپ دو فونكسيونمون ديال لو سيستيم. كاين واحد لو ديتاي خصنا نعرفوه هو الان. شنو هو الان؟ هو لو نومبر دو سيرفاس دو كونتاكت ديال هذا الفران. كيسولونا شنو هو لو نومبر دو كونتاكت، نومبر دو سيرفاس دو كونتاكت. دونك في هذه الحاله كما لاحظتوا عندنا هذا البلاطو موبيل كيجي وكيتسكى على هذا البلاطو فيكس ال4 و5. دونك فين كيقيس هذا البلاطو موبيل كيقيسو غير في هذه السيرفاس هذه هي. دونك الان كيساوي 1. انا نشرح مزيان. دونك الا لاحظتوا دابا في الاول كيكون هكذا، ومنين كيبعد عليه كيحز بحال هكذا. دونك لا سيرفاس دو كونتاكت الوحيده هي هاد لا سيرفاس دو كونتاكت هذه وحده. ما كاينش يعني ما كاينش شي ديسك واحد اخر كيجي كيقيس هذا. كاين غير ديسك واحد هو اللي كيجي كيقيس هذا لو ديسك اللي فيكس اللي لاصق مع لاكس. دونك الان نومبر دو سيرفاس دو كونتاكت كيساوي 1. غادي ندوزو قالك دونك رجعوا للسؤال. قالك كالكولي لي فور بريسور. دونك خصنا نشوفوا الكور نديرو ان بتي رابيل. دونك parmi les freins كاين لو فران ديسك، وبالضبط كاين لو فران فريكسيون بلان مونو ديسك. هو هذا اللي عطانا لو كوبل دو فريناج في هذه الحاله راه كيساوي اف فوا ان لي فور بريسور فوا ان لو نومبر دو سيرفاس دو كونتاكت اللي يلاه هضرنا عليه فوا اف لو كوفيسيون دو فروتمون والار موين. دونك لو ار موين كيفاش كنديرو كنحسبوه؟ كيكون عندنا لو ار هنايا ولو ار الكبير، يعني الار فاش كيبدا لو غارنيتور والار فوقاش كيتسالى لو غارنيتور. دونك كيكون عندنا لو ار موين دوني باغ هاد الفورمول 2 sur 3 r à la puissance 3 moins r3 صغير على r كاري moins r كاري صغير. دونك ها هو r صغير وها هو الار الكبير. دونك بحال الا كيبغي يوريونا شحال العرض ديال هاد الغارنيتور هادي هي. دونك اون جينيرال لو كوبل دو فريناج هو هذا 2 sur 3 f fois n fois f fois r3 moins r3 sur r2 moins r2. دونك هادشي اللي غنحتاجو في الرابيل.
نرجعوا دابا نجاوبوا على السؤال. دونك كما قلنا بار ديفينيسيون لو كوبل كيساوي ليفور بريسور فوا ان نومبر دو سيرفاس دو كونتاكت فوا لو كوفيسيون دو فروتمون فوا ار موين. وإلا شفنا الدوكيمون الريسورس اللي قالوا لنا نتريفيراو ليهم غادي نلقاو لي دوني. عاطينا الار موين ديجا محسوب، دونك ما غنحتاجوش نديرو ديك ار 3 موان ار 3 سور ار كاري موان ار كاري. دونك غادي نستعملو ار موين ديريكتومون. عندنا لو كوبل دو فريناج وعندنا اف. الان راه ديجا هضرنا عليه، الان كيساوي واحد، دونك غادي نجبدو دابا لي فور بريسور، ها هو الاف نجبدوه ونجيبو هادشي لتحت. دونك لو كوبل لي فور بريسور كيساوي لو كوبل دو فريناج سور ان فوا اف فوا ار موين. غادي نديرو ابليكاسيون نيميريك. دونك الكوبل دو فريناج راه معطينا هو 5، ها هو 5 نيوتن متر. الاف 0.37 والار موين هو 40. بيان سور خصنا نحولو من المليمتر للمتر باش يمشي لنا، حيتاش لو كوبل معطينا بالنيوتن فوا المتر، دونك خصنا ضروري نحولو هاد المليمتر للمتر باش نلقاو لي فور اون نيوتن. دونك فاش نحسبوها نلقاو اف بي كيساوي 337.83 نيوتن. دونك حنا جاوبنا على هذا السؤال. ندوزو من بعد. قالك لا كيسيون بي لو غراف ci-dessous représente l'effort F appliqué sur le ressort 6 en fonction de sa longueur pendant les phases de freinage et d'embrayage. دونك عطاونا لو غراف، لا ماشي هذا، هو هذا لو غراف اللي عطاونا. دونك هذا لو غراف قالك كيبين ليفولوسيون ديال اف اون فونكسيون ديال لونغور. يعني سي نورمال ان الروسور ما حدنا كنبركو على هذا الروسور هو لا لونغور ديالو كيصغر. دونك الا كنا كنابليكيو 0 نيوتن غيكون الطول ديالو 16.3 ملم. ما حدنا كنكبرو حنايا لي فور وهو الطول ديالو كيزيد يصغر. مثلا الا ابليكينا 400 راه غادي يكون الطول ديالو الطول ديالو غيصغر وغيولي 12.2. دونك شنو قالوا لنا السؤال؟ هنايا السؤال هو بي 1 phase de freinage électroaimant non excité. قالك représenter le point A sur la droite du graphe ci-dessous relative à l'effort presseur FP. وقالك prendre FP كيساوي 340. حنايا شحال لقينا شي 337. دونك اون اي بروش من هاد لا فالور. دونك داكشي اللي درنا راه صحيح. يدويغ لا لونغور ال اف. دونك حنا اول حاجه نرسمو لو بوين ا. باش نرسمو لو بوين ا خصنا نقلبو على الاف بي 340 فهاد الجهه. دونك غادي نشوفو فين هي 340. هي هادي هي 300. غادي نزيدو 4 ديال التدريجات نلقاو 340. دونك التقاطع ديالها مع هاد المنحنى هذا هو لو بوين ا اللي قالوا لنا نرسمو. دونك هو هذا لو بوين ا. قال لك ديدويغ لا لونغور ال اف دي روسور كوريسبوندونت. يعني الا درنا 340 شحال لا لونغور؟ دونك 340 غادي نهبطو لتحت باش نلقاو لا لونغور. غنهبطو لتحت ها هي 12.8. دونك ال اف كيساوي 12.8. دونك هادي غير كنقراو الميبيان وصافي. دونك ندوزو لا كيسيون اللي من بعد. دونك توجور سور لو غراف. شنو هي دابا لا كيسيون؟ قالك فاز دومبغياج، يعني فاش ما كنبقاوش مفرانيين. montrer d'après le schéma ci-contre les caractéristiques du ressort frein 6 que la longueur de ce dernier est LB كيساوي 11.2. دونك شنو عطاونا؟ يعني d'après le schéma ci-contre. فين هي لو شيما؟ هي هادي لو شيما. قالك بين بان ال بي كيساوي 11.2. حنا شنو ديجا حسبنا ال اف ياك وعاطينا الاو. دونك دابخي هاد الشيما هادي شنو نقدروا نقولوا؟ ال اف هو ال بي ونزيدوا عليها الاو ياك، ولا نقدروا بان نقولوا بان ال بي هو ال اف ناقص الاو. دونك الاو معطيه لنا، ال اف ديجا عندنا، وغنشوفوا شنو عندنا. ال اف هي 12.8. دابخي لو شيما سي كونتر نقدروا نكتبوا ال بي هو ال اف ناقص الاو. دونك غادي نديرو ابليكاسيون نيميريك. ال اف هي 12.8 والاو هي 1.6. غتعطينا ال بي كيساوي 11.2 ملم. دونك توجور غادي نكملو في لا كيسيون بي. دابا لا كيسيون غادي ندوزو ل بي 3. لا كيسيون بي 3. دونك ديجا عندنا لو بوين ا هي هادي اللي الاحداثيات ديالها هي 12.8 و 340. قال لك représenter le point B sur la droite
du graphe ci-dessous relative à la longueur LB 11.2. Donc في السؤال B1 عطاونا لي فور وقالوا لنا تراسيو الA. دابا عطاونا لا لونغور وقالوا لنا تراسيو البي. دونك غادي نمشيو ونقلبوا على 11.2 هنايا لتحت. 11 هي هادي و 11.2 هي هادي. دونك غادي نطلعوا غادي نلقاو هاد لو بوين. دونك هادي هي لو بوين بي اللي قالوا لنا نرسمو. دونك احنا رسمنا لو بوين بي قالك اي ديدوير لا فالور دو ليفور اف بي داتراكسيون دو لا بوبين. دونك شنو هو ليفور اللي كيعطيك هاد اللونغور 11.2. غادي نديرو واحد الخط طويل بحال هكذا نلقاوه هو 500 نيوتن. دونك الاف بي كيساوي 500 نيوتن. هادي دابا غير قراءه ديال هاد المبيان والسالب. دونك ندوزو لا كيسيون اللي من بعد. قالك choisir à partir du ressort du document ressource 18 la référence de l'extrêmement 14 optimale capable de maintenir la traction de disque frein mobile 3 pour libérer l'arbre 19 en rotation. Donc عطينا هنايا plusieurs électroaimants. كل électroaimant كيعطيك واحد ليفور داتراكسيون. حنايا شنو خاصنا ليفور داتراكسيون اللي يلاه حسبنا ديال 500 نيوتن. حيت فاش كيكون لا بوبين خدامه راه يعني لا بوبين كتعطينا واحد ليفور هو الاف بي اللي يلاه حسبنا. دابخي لا كيسيون بي 3 عندنا الاف بي كيساوي 500 نيوتن. دونك خاصنا نشوفوا فين هي لا بوبين اللي كتعطينا 500 نيوتن. هذه كتعطي 250 هذه كتعطي 410 هذه كتعطي 500. دونك هذه مزيانه. دونك هذه غتعطينا 650 راها هي اكبر من 500 يعني راها صالحه. ولكن هما قالوا لنا الكتروأيمون 14 اوبتيمال يعني ما تضيعناش الفلوس. شوف لنا اللي غادي يعطينا ديك 500. دونك هذا هو لا ريفيرونس ديال الكتروأيمون اللي غادي يعطينا هاد 500 نيوتن. دونك نكتبوا الريفيرونس ديالو هو جي تي 63 بي. فوالا. دونك ناخذ اون بتيت بوز ونكملوا. دونك نكملوا الكوريكسيون. بقينا هنايا في الباج 66. غادي ندوزو دابا للار دي ام. Donc, tâche 2.3, étude de la flexion plane simple de l'axe porte-tambour et choix de son matériau. Donc, se référer au document ressource 18. À partir de la modélisation C-contre, il y a la modélisation, écrire les équations de l'effort tranchant TY, des moments fléchissants MFZ et calculer leur valeur le long de la poudre AD. Donc, nous TY ou MFZ le long ديال AD. وعطينا هنايا في الدوكيمون ريبونس هكذا نجاوبو. عطينا لا زون AB نكتبو شحال هو تي Y شحال ام اف زد ونحسبو الام اف زد في اكس كيساوي 0 وفي اكس كيساوي 30. دونك خصنا نخدمو على لا زون AB. شنو كنديرو باش نجاوبو على هذا السؤال؟ كنديرو واحد التقطيعه يعني في اي بلاصه في لا زون AB. هاد التقطيعه باش كنعرفوها بعيده على لوريجين باكس بعيده بواحد المسافه اكس اللي معروفاش. يعني هاد اكس تقدر تكون واصله لهنا تقدر تكون واصله لهنا. المهم اكس كنديرو تقطيعه بعيده على لوريجين باكس وعندنا لو شوا يا اما نقولو بلوس لي زيفور كي سون ا غوش ولا موان لي زيفور كي سون بلوس لي زيفور اللي كاينين على اليمين ولا موان لي زيفور ا غوش. دونك بيان سور خصنا ما نستعملوش بزاف ديال لي زيفور. دونك بحال هاد الحاله هادي باش نحسبوا تي غراك ما يمكنش نقولوا بلوس هاد لي زيفور كاملين. من الاحسن نقولوا موان لي زيفور ا غوش. دونك غادي نخدموا بهادي غادي نقولوا موان لي زيفور ا غوش. دونك تي غراك كيساوي موان لا رياكسيون او بوا ا. وشحال هي لا رياكسيون او بوا ا؟ هي اف سيلون اي غراك. دونك تي غراك كيساوي موان اف. شحال اف؟ قالك هي 300 نيوتن. دونك تي غراك كيساوي ناقص 300 نيوتن في لا زون ا بي. نفس الشيء غادي نديرو بالنسبه لو مومون فليشيسون زد. دونك غادي نديرو موان لي مومون ديال لي زيفور اللي كاينين ا غوش. دونك موان لي زيفور او بوين اكس ديال لا رياكسيون ار ا. دونك يعني غادي نحسبوا لو مومون او بوين اكس هو هذا لو بوين اكس ديال الار ا. دونك باش نحسبوا لو مومون او بوين اكس ديال الار ا هي الار ا مضروبه في لا ديستانس اكس. هي خصنا نعرفوا بعدا هاد لو مومون فين كيدور. دونك الاف الى جبنا هاد الاف وبدينا كندوروه بارابور لو بوين اكس الاف كيدورنا في هاد لو سونس. هاد لو سونس
جاي عكس الاتجاه الموجب، يعني جاي عكس هاد لو سونس بوزيتيف. دونك هاد الاف كيدور في لو سونس نيجاتيف. دونك لو مومون يعني ديال اف سيلون اكس هو موان اكس فوا اف. هذاك الشيء علاش درنا الموان هنايا. ولو موان الاخرى ديال هاد لو موان لي زيفور اللي كاينين، لي مومون اللي كاينين اغوش. دونك موان اكس اف غتعطينا اكس اف. دونك لو مومون فليشيسون يعني في لا زون ا بي كيساوي 300 اكس. غادي نعوضو دابا اكس بالقيمه ديالها. الا عوضنا باكس كيساوي 0 غادي نلقاو بان لو مومون كيساوي 0. الا عوضنا باكس كيساوي 30 بيان سور خصنا ديك 30 نحولوها للمتر بيان سور باش نلقاو لو مومون بنيوتن متر. هاد 30 معطيانا بالمليمتر. دونك لو مومون فليشيسون بوين اكس كيساوي 30 هي 9 نيوتن متر. دونك لا ميم شوز دابا كيما درنا بالنسبه لا زون ا بي غادي نديرو بالنسبه لا زون بي سي. دونك ها هي لا موديليزاسيون. دابا لا زون بي سي غادي نديرو لا ميم شوز باش اننا نحسبو تي يغريك. غادي نديرو واحد التقطيعه نامبورط كيل يعني بوين جي اي بلاصه في لا زون بي سي اللي بعيده بيان سور على لوريجين باكس، وكنشوفو واش نديرو بلوس لي زيفور ا دغوات ولا موان لي زيفور ا غوش. دونك هنايا بحال يعني الا خدينا هادي ولا هادي راه بحال من الاحسن ناخدو الموان. دونك غادي نقولو موان الار ا والار بي. دونك عندنا الار ا غاديه سيلون يغريك وعندنا الار بي غاديه سيلون موان يغريك. دونك فاش غادي نديرو البروجيكسيون تجينا اف موان اف. دونك تي يغريك في هاد لا زون كيساوي 0 نيوتن. غادي نديرو عاوتاني نحسبو كيما حسبنا تي يغريك غنحسبو الام اف زد. دونك بار ديفينيسيون كيما شفنا يعني لو مومون ام اف زد كيساوي موان ديال لا كونفونسيون. وعاد نبداو نحسبو لو مومون ديال رياكسيون ا بلس لو مومون ديال رياكسيون بي و توجور او بوين اكس. هنايا دابا ولا لنا لو بوين اكس حيتاش دزنا لا زون الثانيه. دونك لو مومون اكس ديال ار ا يعني غادي نشوفو عاوتاني الاف فين كيدور. الاف في بارابور الاكس كيدور في هاد لو سونس هذا اللي جاي عكس لو سونس بوزيتيف. دونك غادي يكون موان اكس اف، غيكون موان اكس اف. وهذا ديال الرياكسيون بوين بي يعني هاد الاف هذا فين كيدور بارابور الاكس كيدور بحال هكذا، كيدور مع لو سونس بوزيتيف. دونك غادي نقولو راه بوزيتيف. دونك خاصنا هاد الاف مضروب في هاد المسافه هذه. هي المسافه ما بين بي والاكس. شحال هي المسافه اللي ما بين بي والاكس؟ هي الاكس ونقصوا منها هاد 30. دونك هاد المسافه بي حتى الاكس هي اكس ناقص 30. دونك خاص تفرقوا ما بين لو بوين اكس. حنا كنهضروا على واحد لو بوين اكس هنايا وواحد لا فالور اكس هنايا، يعني واحد لا فالور اكس يعني واحد الانسوب اكس. داكوغ. دونك شنو هي لو مومون ديال الار بي في البوين اكس؟ هي الاف مضروبه في هاد لا ديستانس، و بويسكو كيدور في لو سونس بوزيتيف غادي يكون بوزيتيف. دونك بلس اكس ناقص 30 مضروبه في اف غادي تعطينا، يعني الا نشرنا هادي غادي يمشي لنا اكس اف مع ناقص اكس اف مع اكس اف وتبقى لنا غير 30 اف. دونك هاد لو مومون نو ديبون با دو اكس يعني 30 اف واخا كيما كانت اكس غادي يبقى 30 اف. دونك ام اف زاد بالنسبه لاكس كيساوي 30 هو 30 في 10 ناقص 3 في 300 يعني راه نو ديبون با دو اكس. وعاوتاني لا ميم شوز لتحت 30 في 10 ناقص 3 في 300 دونك 9 نيوتن متر. دونك هذا كونستانت وما عندوش علاقه باكس، يعني اي اكس عوضنا غادي نلقاو الام اف زد ديالو كيساوي 9 نيوتن متر. دونك في هاد لا زون بي سي عندنا تي يغريك كيساوي 0 وعندنا الام اف زد كيساوي 9 نيوتن بارتو. ندوزو لاخر زون لا زون سي دي. هي هادي لا زون سي دي. عاوتاني غادي نديرو واحد التقطيعه في اي بلاصه هنايا ما بين سي و دي. وبيان سور التقطيعه باش كنعرفوها بعيده على لوريجين بواحد الفاريابل اكس. داكوغ. دونك في هاد الحاله يا اما غادي نديرو بلس سكي ا دروات ولا موان سكي ا غوش. دابا في هاد الحاله من الافضل نديرو بلس سكي ا دروات. دونك غادي نديرو بلس سكي ا دروات. دونك نديرو بلس لا رياكسيون او بوين دي. لا رياكسيون او بوين دي هي اف سيلون y. دونك هي اف.
دونك تي يغريك في لا زون سي دي هو 300 نيوتن. الام اف زد عاوتاني لا ميم شوز، غادي نحسبو لو مومون ديال لا رياكسيون دي بوان اكس. دونك puisque la convention فيها بلس غادي نكتبو بلس لو مومون ديال ار دي او بوان اكس، يعني ها هو لو بوان اكس واللي رجع هنايا. دونك باش نحسبو هاد لو مومون هذا شنو خاصنا نشوفو لو سونس هاد اف هذا راه كيدور لنا في لو سونس بوزيتيف. دونك لو مومون غيكون بوزيتيف. بقى لنا هاد لا ديستانس هادي، هاد لا ديستانس هادي شحال هي 400، يعني التوتال ديال هادو، يعني هاد المسافه كلها ونقصو منها اكس. الا جمعنا 30 340 و 30 غتعطينا 400. دونك هاد لا ديستانس هادي هي اللي كاينه ما بين الاكس و لو بوين دي هي 400 ونقصو منها اكس. دونك هاد لو مومون هذا كيساوي 400 ناقص اكس مضروب في ليفور. دونك هي 400 في اف ناقص اكس اف. دونك غير نشرنا. دونك ودابا غادي نجيو نعوضو الام اف زد اكس كيساوي 370، نعوضو اكس ب 370 وبيان سور نحولو من المليمتر للمتر. دونك غادي نضربو في 10 ناقص 3 غيعطينا الام اف زد بالنسبه لاكس كتساوي 370 كيعطينا 9 نيوتن متر. بالنسبه لاكس كيساوي 400 الا عوضنا هنايا غتمشي 400 مع 400 وغادي يجينا لو مومون اي نول. لو مومون هنايا في هاد لو بوين الي نول. في لو بوين اكس كيساوي 0 اكس كيساوي 400 ايتيغال 0 نيوتن متر. دونك فوالا حنا جاوبنا على لا كيسيون A. ندوزو لا كيسيون B. قالك تراسي sur les graphes ci-dessus les diagrammes de l'effort tranchant TY et MFZ. Donc قالك تراسي TY و تراسي MFZ le long de la poudre AD. دونك غادي نتراسي TY في الاول. دونك ها هو يعني لي زافور هما هادو، وغادي نحطو TY من تحت لي زافور كما معطيه لنا في دوكيمون ريبونس، وغنجمعو داكشي اللي لقيناه بحال كنديرو واحد ريكابيتولاتيف، بحال كنديرو واحد الكونكلوزيون. دونك في لا زون ا بي لقينا بان تي y كيساوي ناقص 300 نيوتن، يعني كونستانت كيساوي ناقص 300 نيوتن. في لا زون بي سي لقيناه كيساوي 0، يعني في لا زون ا بي كيساوي ناقص 300، في بي سي كيساوي 0، وفي سي دي في لا زون سي دي لقيناه كيساوي بلس 300 نيوتن، يعني رجع بوزيتيف. هادشي اللي قلنا غادي نصوبو. دونك في لا زون ا بي كيساوي ناقص 300 نيوتن. دونك ها هي 300 نيوتن و الي كونستانت كيساوي ناقص 300 نيوتن في اي بوين ما بين لا زون ا بي، ما بين لي بوين ا اي بي. في لا زون بي سي كيساوي 0. دونك ها هو غادي نرسمو واحد الخط، دونك راه 0. في لا زون سي دي كيساوي 300 نيوتن. دونك غادي ناخدو 300 نيوتن هنايا، وحنايا كيهمنا غير لا زون سي دي. دونك في لا زون سي دي كيساوي 300 نيوتن. دونك فوالا هكذا غنكونو طراسينا لو تي y. ندوزو دابا نطراسيو لو ام اف زد. لو ام اف زد هو هذا. دونك غادي نديرو عاوتاني الشيما ديال لي زافور ونحطو من تحتها الام اف زد. دونك باش نطراسيو الام اف زد غادي نجيو ناخدو عاوتاني زون بار زون. دونك عندنا لا زون ا بي الام اف زد كيساوي 300 فوا اكس. دونك بالنسبه لو بوين الاول هو 0 نيوتن، بالنسبه لاكس كيساوي 0، عندنا الام اف زد كيساوي 0 نيوتن متر. دونك ها هو لو بوين الاول هو هذا، هادي راه ستون دروات. دونك خاصني محتاج ضروري جوج ديال النقط. النقطه الاولى هي هذه الاحداثيات ديالها 0 بالنسبه لاكس و 0 بالنسبه للام اف زد ياك. دونك هذه هي النقطه الاولى. النقطه الثانيه الاحداثيات ديالها هي اكس كيساوي 30، يعني هنايا، وشحال الام اف زد ديالها كيساوي 9 نيوتن متر. دونك النقطه الثانيه هي هذه النقطه الثانيه. دونك خاصني نلاقي ما بين النقطه الاولى والنقطه الثانيه. فوالا انا لقيت ما بين النقطه الاولى والنقطه الثانيه. دونك هاني رسمت لا زون ا بي. غادي ندوز نرسم لا زون بي سي. لا زون بي سي عندنا الاكس محصور ما بين 30 و 370 والام اف زد كيساوي 30 اف. دونك كونستانت ما عندوش علاقه بالاكس. يعني اي اكس عوضت هنايا غادي نلقى بان الام اف زد كيساوي 9 نيوتن متر. دونك ها هو لو بوين الاول، ها هو لو بوين الثاني. دونك الام اف زد ما كيتبدلش، كيبقى توجور 9 نيوتن متر واخا كما بغات تكون اكس. دونك هكذا غادي يكون الام اف زد في هاد لا زون الي كونستون كما لقينا في الاول. بالنسبه لتي y لقيناه كيساوي 300. دونك درنا واحد الشريطه
وقلنا بان الي كونستون كيساوي 300 نيوتن. حتى هنايا عندنا الام اف زد كيساوي 9 نيوتن في اي بوين. دابا ندوزو لا زون سي دي. دونك الام اف زد في هذه الحاله كيساوي 400 ناقص اكس فوا اف. دونك حتى هذه راه سي اون دغوات. دونك خاصنا نلقاو ليها دو بوين. البوين الاول شنو هو اكس كيساوي 370. دونك هي هذه 370 هو هذا الاكس. شحال كيساوي الايكغيك هو 9 نيوتن متر. الايكغيك اللي هو الام اف زد. دونك كيساوي 9 نيوتن متر مع 370. دونك لو بوين هو هذا. خاصنا لو بوين الثاني باش نرسمو لا دروات. الاحداثيات ديالو كيساوي 400 مع 0 نيوتن متر. 400 هي هذه و 0 نيوتن متر هي هذه. دونك لو بوين هو هذا. دونك غادي نلاقيو هذا لو بوين مع هذا لو بوين. فوالا. دونك هكذا غادي نكون تراسيس. وخصني بيان سور غير نلون داك ليسباس اللي ما بيناتهم ونقول بان هذا راه بوزيتيف. دونك هكذا غادي نكون تراسيت الام اف زد. دونك لا كيسيون اللي من بعد هي لا كيسيون سي. قال كيل اي لا زون dangereuse le long de la poudre AD. Justifie votre réponse. Donc باش نعرف لا زون لا بلو دونجوروز خصني نعرف يعني نشوف لو دياغرام دي مومون فليشيسون. هو هذا لو دياغرام دي مومون فليشيسون. لا زون دونجوروز هي اللي كيكون فيها الام اف زد ماكسيمال. دونك فين لو ام اف زد ماكسيمال؟ راه ماكسيمال في هاد لا زون بي سي. دونك لا زون لا بلو دونجوروز هي لا زون بي سي. قالك جوستيفي فوتر ريبونس كار الام اف زد ديال بي سي اي ماكسيمال. والام اف زد ماكس شحال كيساوي؟ كيساوي 9 نيوتن متر. دونك هاد كيسيون كلاسيك ديما كتحط. دونك كيقول لك شنو هي لا سيكسيون دونجوروز ولا لا سيكسيون لا بلو سوليسيتي. دونك كنقلبوا على لا سيكسيون اللي فيها الام اف زد ماكسيمال. دونك لا كيسيون دي قال كالكولي اون برونون ام اف زد ماكس كيساوي 9 نيوتن متر. دونك ها هي عطاوها لنا. حنا ديجا لقيناها. يعني الا ما لقيتش 9 نيوتن متر خاصني نرجع ونشوف الحسابات ديالها راني غلطت في شي حاجه. اون تونون كونت دي ليبوتيز ديال دوكيمون ريسورس 18/20 قال كالكولي لا كونترينت نورمال ماكسيمال دو لا فليكسيون سيغما ماكس كالكوليها نيوتن بار مليمتر كاري دون لا سيكسيون لا بلو سوليسيتي. هي هذه اللي قلنا عندها بعد. دونك اون ا بار ديفينيسيون سيغما ماكس كتساوي الام اف زد على اي جي زد غون ماكس ياك. و لي زيبوتيز اللي قال لك اون تونون كونت ديال لي زيبوتيز باج 18/20 هما هادو. شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا بان هاد لو طامبور راه بحال واحد البودغ بلان سيكسيون سيركولير. يعني عندنا سيكسيون سيركولير عندنا واحد لو ديامتر. دونك البودر راه ماشي واحد المربع ولا واحد المتوازي المستطيلات راها سيلندريك بويسكو عطاونا لو ديامتر هنايا. دونك نقدروا نكتبوا هاد لا غولاسيون افيك الاي جي زد كيساوي بي دي اس 4 على 64 والغو ماكس بيان سور هو لو ديامتر سور 2. دونك غادي نعوضوا هاد الشيء. الام اف زد ماكس غيبقى هو الاي جي زد هو بي دي اس 4 على 64 والغو ماكس هو دي سور 2. دونك غتختزل ليا هاد دي اس 4 مع دي غتبقى ليا دي اس 3 و 64 تختزل ليا مع جوج غتبقى لي 32. دونك غادي يبقى لي الام اف زد ماكس بي دي اس 3 على 32. شنو نديرو؟ غادي نطلعوا هاد 32 للفوق. دونك طلعنا 32 للفوق. دونك سيغما ماكس لقيناها كتساوي 32 ام اف زد ماكس بي دي اس 3. دونك الديامتر عندنا سيغما الام اف زد ماكس عندنا ما بقى الا اننا نديرو لابليكاسيون نيميريك. دونك سيغما ماكس هي 32 نضربها في 9 وبيان سور بويسكو طلبوا لنا سيغما ماكس تكون بار نيوتن بار مليمتر كاري. هاد المتر اللي عندنا هنايا هاد 9 نيوتن متر غادي نحولوها غادي نحولوها نيوتن اون مليمتر. داكور. دونك هذاك الشيء ضربنا هنايا هاد 9 ضربناها 10 أس 3. داكور. دونك حولنا هاد المتر حولناه للمليمتر. دونك 32 فوا 9 فوا 10 على بويسونس 3 سور بي فوا 12 على بويسونس 3. دونك هذه خليناها بالمليمتر باش يبقى لنا في التالي غير المليمتر. غادي تعطينا سيغما ماكس كتساوي 53.05 نيوتن بار مليمتر كاري. دونك احنا جاوبنا على السؤال. ندوزو دابا لا كيسيون او. قالك ديتيرميني ا بارتير دو لا كونديسيون دو ريزيستانس. دونك عطاونا قالك كونديسيون دو ريزيستانس à la contrainte maximale normale maximale de flexion. La limite élastique minimale RE mini en newton par millimètre carré que doit avoir le matériau de l'axe pour tambour tandoor.
le coefficient de sécurité adopté est S égale à 5. Donc ها هو عطاونا coefficient de sécurité وقال لك à partir من condition de résistance حسب لي RE mini. On a la condition de résistance هي هذه هي sigma max doit être inférieur à RE sur S. donc ال RE ديالنا غادي نجيبو هاد S لهنايا خاصها تكون supérieur égal à sigma max fois le coefficient de sécurité. donc ال RE mini هي هذه. donc ال RE mini هي sigma max يعني ال RE خاصها تكون supérieur لواحد ال RE mini. donc ال RE mini اللي كنقلبوا عليها هي sigma max fois le coefficient de sécurité. donc sigma max عاد حسبناها هي 53.05 و coefficient de sécurité عطاونا هو 5. donc ال RE mini كتساوي 265.25 نيوتن بار مليمتر كاري. دونك حنا حسبنا ال RE mini. علاش حسبنا هاد ال RE mini؟ حيتاش لا كيسيون اللي من بعد قال لك choisir la nuance optimale du matériau qui convient pour cette construction. donc d'après la question E اللي يلا حسبنا لقينا بان ال RE mini هو 265.25 نيوتن بار مليمتر كاري. والطابلو يعني في الدوكيمون ريسورس 18/20 عطاونا لي نيونس هما هادو. هاد سي 22 عنده ال RE 255 سي 25 285 اكسيتيرا. دونك خاصنا نشوفو شكون اللي عنده ال RE كبر من هادي. ال 255 ما صالحش حيتاش ال RE ميني راه كبر منه. هذا اللي من بعد 285 هذا ال RE ديالو كبر من هاد ال RE ميني اللي باغيين. دونك سي 25 صالح لينا. هاد 315 باردون سمحوا لي 315 حتى هو كبر من 365 ولكن راه غالي هذا الماتيريو هذا غالي على هذا. دونك ما يمكنليش نختار انايا هذا ولا هذا ولا هذا ولا هذا حيتاش هذا هو اللي رخيص وكي يستوفي هاد الشروط هادو. دونك غادي نقول بان لو ماتيريو لو بلو كونفونابل هو هذا. la nuance optimale du matériau qui convient pour cette construction هو سي 25. دونك اتونسيون ما نختارش هادو حيتاش الا اختاريت شي واحد من هادو راه كيحسب ليا النص ديال النقطه. داكوغ دونك هكذا غنكونوا جاوبنا على لا كيسيون اف ونحبسو هنا باش ما نطولوش الفيديو بزاف.